قسطويا انتيك. هذا يشرب قهوة وما يخلصش. أما يا خي راكي هنا. مرا مقرونة تزيد تعيط وتزيد دير لنا مشكلة. انتيك. زهية زهية، راكي تعرفي الخدمة والدار وال bébé. ال bébé ما على بالكش ياك تزوجت، كلشي مبروك. كي كنا مروحين تخيلي واش قال لي؟ قال لي انت هي المراة اللي كنت مستنيها ومتمنيها تكون شريكة حياتي. قريب طحت. ومن بعد مادام كانت عنده سكنه تزوجنا بلا حكاية ديرة و salle des fêtes كيما قال mon mari، هذا فرحنا، الناس تفرح وتزهى وحنا نتفرجوا. وصح تزوجت بالتليفون؟ صح، حتى انا تعرفت على راجلي بالتليفون. بركاي صح. عندك portable؟ عندي. شوفي عملتي مليح، تهلاي فيه، استحفظي به، راهو خير من بابك وعمتك وخالتك وجداتك. كامل ملاح وما عرفتش واش نخير. شوفي انت واش راكي حابة، كاين كل نوع كل لون، كاين simple ما فيهمش بزاف les options، ياك غير باش تعيطي ويعيطوا لك. نعيطوا حاجة واحدة اخرى ثاني. كاين اللي فيهم راديو. لا راديو لا لا. شوفي هذا فيها appareil photo وكاميرا. لا لا. تحبي اللي فيهم الانترنت؟ لا لا، راني حابة تليفون كي نعيط نشوف الناس يعني نهضر معاهم كيفاه دايرين. هذوك فهمت واش راكي تحوسي، هذوك مازال ما لحقوش عندنا، غير ما كان التعبير هاك ما شكيتش تصيبيهم. ما عطيني واحد simple ورخيص. شوفي جاب لي ربي هذا يساعدك مليح. شوفي ايه نديه. بصح ولا غير انا حبسه صح. شكون اللي راح يعيط لي وانا ما مديت ال numéro تاعي حتى واحد؟ بصح يعيط لي ما يعرفش ال numéro ويغلط كيما صرات لزاهيه. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، وسقم لي سعدي وجيب لي مكتوبي يا ربي. شوف ليا الشيب راهو عند الباب، توحدي نقتلني وزادتني الغيرة تاع صحاباتي. ودرك عشية كامل واحد ما غلط، درك انا اللي نغلط، ندير numéro على الزهر بالك نطيح في زهري، نقول له اسمح لي ونكوبي. لا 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 لا، ما نكوبيش، نشوفوا واش يقول لي ومن بعد سهلة. يا ربي تجيبها في الصواب، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. تقطعت، نزيد نعاود ونشوف. جاوب، رد عليها، واش راك تسنى؟ رد عليها وانا نسمع، قولها بلي انت راجل متزوج وما تقدرش تفرط في مرتك ولادك. ما كان والو يا مرا، هدني روحك برك. ما نتهدنش، ترد عليها وتقولها واش قلت لك، ولا اليوم نفريوها بيناتنا. وراس ولادي، وراس ولادي غير خلاص، وما كان والو بيناتنا. ولا يكوبي هكذا، درك نزيد نعاودها. ما تقطعش، ولا راك حاب تتهنى من هاد المرة راهي معولة عليك، تخلي لك دارك وتفركت لك ولادك. زاد قطع. اعطيني انا نهضر معاها، جيب نهضر معاها باش نوري لها، نمسخها، نوري لها البنت الحرة واش قادرة دير فيها. يا مرا ماشي هي اللي راهي تعيط، وهاد ال numéro ما نعرفوش، والله العظيم ما نعرفوه. حتى ما يكون غير homme d'affaires. ايه وراهو في اجتماع، نخليه حتى يكمل ونزيد نعيط له. لا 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 لا، ولو كتعيط كاش واحدة اخرى وتقفز بيه وتخطفو، نعيط له درك مادام الحالة راهي سخونة قبل ما يخطفوه. هات ال portable، هات ال portable. المزية اللي رفد. مس الخير. اسمعي يا خطفت الرجال يا اللي ما تحشميش، شوفي لو كان نحكمك ندير لك سعدك في يدك، نوري لك المراة الحرة واش قادرة دير فيك. لا توصلك تخطفي لي راجلي وتخرجيني من داري. نقول لك حاجة، ال numéro نتاعك او مسجل عندي في ال portable، جايباتك جايباتك والله العظيم لو كان تتخبي في كرش امك. ايما وشنو هذا؟ ما نخليلكش نجوم الليل، نردهم لك نهار، انا ما نتسماش، ونزيد نخبر عليك خاوتي يلقاوك في الزنقة يمرمدوك يبهدلوك يخليوك تندمي على النهار اللي زدتي فيه. اخاوتي وشكون هادي تاني ان شاء الله؟ الو رتيبه؟ لا لا ماشي رتيبه. سمحي لي واخيلا غلط. لا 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 ما غلطتش، هو المكتوب اللي حابك تعيط لي. يمكن صح. ايه معلوم. علاش انت ما تامنش بالمكتوب؟ ما تقراش ال journal، ما تشوفش la télévision، درك التليفون ولا خير من باباك وجدك وعمتك وخالتك. ماشي ما كانش على بالي. انا دوك غادي نكوبي ومن بعد نعاود نعيط لك، وإلا كان حبيتي تعيطي لي ما كاش مشكل. ال ال numéro ديالي راه عندك. خلاص صالح حكمته، درك نتزوج كيما حباباتي كامل. Bye bye mademoiselle صالحه، bonjour madame.